الحمد لله. يلا. يلا. يلا camping. احنا في Tunisian Campers اخترنا نعرفوا على تونس ب image جديد، بال camping وب les randonnées، tout en préservant la nature. واحنا في Assurances Biat, nous soutenons et nous encourageons les initiatives اللي يحافظوا على l'environnement وعلى l'écosystème d'une manière générale. نمشي نجربوا activité outdoor. هاي. Tunisian Campers بديت بغرام personnel، بديت نتعرف على تونس يا اخي، حبيت نشارك الحاجات اللي ريتهم مزيانين على بلادنا، ولهنا تخلقت ال communauté نتاعنا. صحيح، احنا لقينا رواحنا نتقابلوا في برشا حاجات، وهذا اللي خلق ال collaboration نتاعنا، خلانا ك Assurances Biat نساهموا ونشجعوا في المشاريع نتاع Tunisian Campers بطريقتنا، ونحاولوا باش العباد يجيو ويكتشفوا بلايص جدد في بلادهم ما يعرفوهاش، مزيانه برشا، وبالطبيعه يحافظوا عليها. Assurances Biat تبنات على des valeurs اللي كبرت معاهم ولليوم مازالت تامن بهم، des valeurs اللي خلت Assurances Biat ماخذه التامين كفكرة وثقافة كامله، على خاطر التامين مش كان ورقة باش تتصحح، التامين هو اللي يخلينا نحافظوا على حاجات العزيزة علينا، مش كان ممتلكاتنا، نحبوا نامنوا ونستحفظوا على الطبيعة للاجيال اللي بعدنا. اليوم Assurances Biat باش تامن على المشاركين باش يعيشوا l'expérience هذيا وهما مامنين ومطمئنين. Merci pour la confiance.